هنا في لاباج 26 عندكم ان شابيتر سيزيمون وهاد ليسي دو سيزيمون هنايا تتشوفوا هنايا عندنا اون بودر فوالا اون بودر وهنا اون ابليكي واحد لي فور باش نقطعوا هاد لابودر باش تقطع تي يعني فور تي وبيان سور الا كنا غنقطعوا هنا غادي نقطعوا هاد الالياف اللي تيكونوا في لابودر حتى هما غادي تقطعوا كاين ضغط هنا كاين ضغط هي اللي كنسميوه طو داكوغ اذا هنا ملي تنبغيو نديرو ان سيزيمون بحال كنحسكوها بحال سي اون ان كوتو وبغينا نقطعوا هاد لابودر هكا دونك كاين ان سيزيمون داكوغ كاين سيزيمون وهنا في لاباج 27 عندنا داك لو سيزيمون كيعطينا دي كونترانت لداخل في لي فيبر كيولي ضغط هذاك الضغط كنسميوه لا كونترانت تانجونسيال دو سيزيمون chaque unité de surface de la section حيت هذيك لا سيكسيون ديال لا سي دي دي بريم سي بريم supporte le même effort la valeur supporte le même effort يعني la même contrainte la valeur tau شتي هو tau de cet effort est égal au quotient هو le rapport هي T sur quelque chose quotient de l'effort T par la surface voilà de la section considérée cet effort هو tau alors tau à quoi est égal tau est égal à T sur S هاد l'effort tau il s'appelle la contrainte tangentielle parce qu'il s'exerce tangentiellement au plan de la section cisaillée voilà où l'unité ديالو نيوتن par millimètre carré هذا الطو موين وهاد لي كونديسيون دو ريزيستانس او سيزيمون الا بغينا لا بوتر تريزيستي او سيزيمون ما تقطعش ما تهرسش pour qu'une pièce sollicitée au cisaillement résiste en toute sécurité il faut que la contrainte tangentielle soit au plus égale à la résistance admissible de cisaillement tau bar voilà خصنا هاد T sur S inférieur à tau bar ولكن حنا ما غناخدوش هاد التي هذا خصنا ناخدو الماكسيمال داكشي باش هنا هما يعطيكم لي فالور ماكسيمال بحال في الكور ديال فليكسيون راه نفس لاباج خديناها لا فالور ماكسيمال دي كونترانت تونجونسيال فالور اش نكتبوا لكم هنا ماكسيمال خصكم تسطروا عليها هادي سطروا عليها فالور ماكسيمال دي كونترانت تونجونسيال pour quelques sections pour section rectangulaire طو ماكس هو 3 demi طو موين حيت هذا طو موين هذا طو موين خصكم تزيدوا هنا موين طو موين هو اللي كيكون تي سور اس دابا كنديرو تي سور اس وكنضربوها في 3 دومي كتعطينا طو ماكس سيكسيون سيركولير 4 تيير طو موين سيكسيون اون اي طو ماكس سور لا سيكسيون دو لام سول راه وريتكم قبيله شنو هو لام فوالا اذا هادشي هو اللي كاين في السيزيمون هادشي اللي كاين في السيزيمون شكون اللي كيديروا لي فور طرونشون اذا لي فور طرونشون راني شرحت لكم في لي فور طرونشون فوالا